غنبدا بالموضوع الراهن اليوم. سي بن سعيد، هو اليوم نواجه حالة صحية طارئة صنفتها الحكومة من الطوارئ الصحية. سي بيتاس اليوم في الندوة التي تتلو الاجتماع الحكومي قال بالحرف، غنقول لك شنو قال معلومات مضللة ضد التلقيح وراء انتشار بوحمرون في المغرب. بالنسبة لي أنا إعلامية، مني ما كيتواصلش السياسي والمسؤول، اعتقد كنفتحوا مساحه للاشاعات والمغالطات. كان تعديل الحكومي الى حدود اليوم. سيد وزير الصحه لم يتحدث لاي وسيله اعلاميه. سي طهراوي باقي ما سمعناش في التلفزيون. السيد وزير التربيه الوطنيه محمد سعد براده مازال ما سمعناش في التلفزيون. سي احمد بواري الى حدود الان ما سمعناش في التلفزيون. كنتكلم على وزارات اللي كتلامس الانشغالات اليوميه ديال المغاربه. اليوم كان امتحانات ديال السادس ابتدائي، كاين نسبه كبيره ديال الوليدات راه ما تمتحنوش. علاش؟ بسبب بوحمرون. ولا وزير التربيه الوطنيه تكلم ولا وزير الصحه تكلم الى حدود اليوم. وغنقول لك بالحرف انه كاعلاميين ولات عندنا صعوبه شديده في الوصول للمعلومه. دابا المسؤول ولينا كنتسناوه تيدوز في مجلس النواب وناخذوا مقتطف. اعتقد عدم التواصل خلات الاشاعات وخلات رقعه الاشاعه في منصات التواصل الاجتماعي كتنتشر وكتسع بشكل مخيف. وهنا راه غتوقفوا كحكومه وكمسؤولون سياسيين على فظاعه الوضع من بعد. راه بدينا كنحسوا بها الان في كوفيد، واجهناها كاملين. اليوم انا كاعلاميه في التلفزيون كنقول للمغاربه السلام عليكم، كنقول شي حاجه لا يمكن ان تتماشى مع سرعه الاشاعه اللي كتنتشر. انا ما يمكنش كاعلاميه نجي نعطي خبر الا ما خدتش المصدر من عندكم. نتوما ما كتبغيوش تكلموا الى حدود اليوم. انا كنعتقد كحكومه ما كتكلموش. الصوره الاسبوع الفارط كانت واضحه جدا. كتسائلكم كحكومه، بيتاس امام مقاعد فارغه. صوره مستفزه جدا، مشهد اعلامي. الا كتكلم لينا قبيله تكلمتي سي بن سعيد على المشهد السياسي والانتخابي في الولايات المتحده الامريكيه. اليوم الرجل السياسي عنده جرأه، راه خصو يواجه الناس، ما تواجههمش في التلفزيون. اعتقد مساحه المرور كتكون الى قاعده جماهيريه. انا فاش عيط لي السي الفقيه تطواني اصريت على انني نحضر رغم انني قليله الحضور في مناسبات خارج القناه. علاش؟ لانه بغيت نجس نبض السياسي بشكل مباشر، لانه التلفزيون وقال الاضواء ما بقاش كتعجبكم.